بسم الله الرحمن الرحيم. إذا كان هناك من كلمة بحق أبو علي، لأن احنا كشعب مطالبين أن نقول للفاسد يا فاسد وأن نقف بوجه هذا الفاسد، ولكن كذلك نحن مطالبين أن ندعم المصلح وأن ندعم اللي تعرض لأبشع الحملات لضربه والنيل منه. اسمحوا لي إذا كان هناك تسمية تطلق على مسلم البراك وهو يستحقها، اللي هي ضمير الأمة، تسمحوا لي من ملتقى الخامسة أن نطلق على أبو علي صوت الأمة. صوت الأمة لأنه الأول في الدائرة الثالثة اللي تمثل جميع شرائح المجتمع الكويتي، وحصول أبو علي في الانتخابات السابقة على المركز الأول هو دليل واضح أنه هو صوت الأمة. كذلك لا يفوتني أن أشكر الشعب الكويتي على هذا الحضور الطيب في ساحة الإرادة، لأن لازم تعرف السلطة أن صمام الكويت صمام الأمام في الكويت هو الشعب. متى ما حادت أي سلطة عن مسارها يخرج الشعب ويصحح الأوضاع تجسيدا للمادة 6 من الدستور: الأمة مصدر السلطات. بالنسبة لكتلة الأغلبية لم تشكل نفسها، وهذه نقطة جدا مهمة وجوهرية. لا حد يعتقد أن كتلة الأغلبية اجتمعت وشكلت نفسها لاتفاقها على شيء، لا، كتلة الأغلبية، وأنا أحد أعضاء هذه الكتلة، أجبرنا الشعب على أن نكون في كتلة. ما اجتمعنا، احنا نمثل كتل ونمثل آراء مختلفة، لكن بعد نتائج انتخابات 2/2 الشعب الكويتي وجعلنا في خندق، قال احنا طلعناكم ونبيكم تتحدون مع بعض. اتحدنا، وهذه نقطة موجهة للشباب وللشعب الكويتي. كانت رسالتنا اللي وصلتونا بناء عليها ان نكشف الإيداعات ونكشف التحويلات وعدم رجوع ناصر محمد ونضرب الفساد ونقدم تشريعات، وكما وعدناكم مشينا في هذا الوعد. يمكن أخوي عادل الدمخي أمس وضح جزئية أن آثرنا الإصلاحات السياسية على الإصلاحات الدستورية، لكن اليوم يجب أن يكون للشارع والشعب الكويتي هو من يضع البرنامج الانتخابي للانتخابات القادمة، اللي أصلا البرنامج واضع نفسه ولا مناص عنه: الإصلاحات الدستورية. إذا كنا بنجامل على حساب كراسينا أو على حساب الوطن نقدر نقول الأغلبية حوربنا لكن هذا الخطاب ما عاد يصلح الآن. يصلح الخطاب أن نجي ككتلة أغلبية ونعرض إصلاحاتنا الدستورية اللي تطلع البلد من النفق المظلم. اليوم 5 سنوات تحل أو 6 سنوات يحل 5 مجالس. اليوم ما حنا ديمقراطية، نقص على أنفسنا إذا تكلمنا عن أن الكويت في ديمقراطية. طلع الشارع أمس 40، والاجتماع الجاي راح يكون أكبر، لأن الحيز اللي السلطة قاعد تعيشنا أن في ديمقراطية ترى حيز ضيق وحيز بسيط ما عاد يسعنا. لذلك كل الشعب الكويتي انتفض. لا، نحن نطالب بإصلاحات دستورية حتى تبقى الكويت. الله سبحانه وتعالى حمى الكويت من الربيع العربي بسبب بفضل الله سبحانه وتعالى بدستور 62 علاقة واضحة بين الحاكم والمحكوم، الكل قابل. لكن آن الأوان أن نعيد تعديل هذه الوثيقة، لأن هناك مثالب كبيرة على هذه الوثيقة تفضل فيها أخوي أبو علي وتكلم عن بعضها، تكلموا الإخوان كذلك. أنا أعتقد إذا حنا جادين ولا نبحث عن كراسي ونبحث عن مصلحة وطن في البحرين وقطر والسعودية، وكلكم قاعد تروحون الدول هذه وتشوفون شنو القفزات اللي صارت. حنا 6 سنوات والبلد معطل. منو السبب؟ السبب النظام اللي موجود في الكويت. اليوم كبير السن، الصغير، الكل متذمر. متى ضربت الوحدة الوطنية؟ متى ضربوا الشيعة والحضر والسنة والبدو؟
لأنها دولة تدار بعقلية الأفراد لا تدار بعقلية المؤسسات. هناك متنفذين يريدون الكويت بهذه الطريقة. أنا ما عندي مشكلة إذا صار لي عزيز مريض أوديه بالخارج، أنا تاجر، ولدي لما يتخرج أوديه أحسن الجامعات. تحترق الكويت، ليش أسوي تنمية بالكويت؟ لذلك أنا أعتقد أن يجب أن يكون صوتنا واحد، لا نجامل على حساب الوطن، ولا نقبل أن ندور في حلقة مفرغة يروحون 50 نائب ويجون 50 نائب. وأنا بعد أشير على نقطة مهمة، الحكم القضائي الأخير. شنو ضمننا باكر وفقا لحل هذا المجلس اللي راح يطلع بإذن واحد أحد واستجابة للرغبة الشعبية قريبا؟ شنو ضمننا أن تصير انتخابات وينجح المجلس القادم ويقولون حكم محكمة الدستورية بعد يبطل المجلس؟ لذلك أنا أعتقد أن الخطاب يجب أن يكون واضح وموجه للسلطة، ما عاد نقبل إلا بإصلاحات دستورية، وإلا وغير ذلك عبث. وفي الختام أشكر الإخوان في ملتقى الخامسة اللي يتمنى أن هذا الحراك يستمر. الفعاليات اللي قاعدة تصير في الدواوين والحراك الشبابي هو صمام الأمان. فأشكر الإخوان القائمين على هذا الملتقى وجزاكم الله خير. ما عندك ختام المسك من عندك او اختم؟ انا بس انا لا عفوا انا بس لان ما ادري انك بتختم شعرت انا. جزاكم الله خير. وانا يعني مره اخرى شاكر للعم محسن وشاكر للاخوان اهل الديوان والشباب جميعا، وتشرفنا حقيقه بحضور اخوي ابو بدر وكلمه جزاه الله خير. لكن يعلم الله اني اشهد شهاده حق أن هذا الرجل من دخل المجلس وهو يبحث عن التشاور والاجتماعات والتوافق والعمل الجماعي، وأن في التعديلات الدستورية مو اليوم يتكلم. أنا أشهد أن يوم قلت عندي تعديلات وعندنا تعديلات أنه من المبادرين وفي الإصلاحات بل أزعجنا الله يهديه، بس أنه أشوى تفهم بالأخير. فلذلك نعم الخيار، والله يوفقكم جميعا وينفع فيكم ويوفق أخونا خالد، والله يوفقكم، الله يحفظكم.